بون السلام عليكم. كنتمنى اول حاجه تكونوا بخير وعلى خير كيف العاده كيف ديجا قلت لكم ما قدرناش انه نديروا طريقه ديال فيديو كونفرنس لحقاش كاينين بزاف تاع لي كونترانت اللي من بينها لا ديسپونيبيليتي ديال كل واحد فيكم وزيد عليها لا كونيكسيون. دونك كاينين بزاف تاع لي كونترانت اللي خلاوني انه ندوز لهاد الطريقه هذه، وكنظن في المجمل انها ان شاء الله كنتمنى انها تكون طريقه تكون مزيانه. دونك في هاد لا فيديو هذا غادي نحاول باش يكون عباره على التتمه ديال داكشي اللي كنا ديجا درنا في السونتر. دونك اول حاجه غادي نبدا بها غادي ندير ان رابيل، من بعد غادي ندوز لا بارتي اللي وقفنا عندها اللي هي لي طابلو، من بعد غادي ندوز لي فونكسيون. دونك اول حاجه شفناها بالنسبه للجافا سكريبت كنا هضرنا اون جينيرال على لي نوسيون دو باز، واول حاجه شفناها في لا بارتي ديال لي نوسيون دو باز هي لومبلاسمون ديال لو كود جافا سكريبت ديالي. دونك كما ديجا شفنا في لا بارتي تاع سي اس اس، دونك عندي 3 façons pour écrire le code CSS ديالي. Donc la première méthode d'ailleurs c'est de d'écrire le code ou bien le script JavaScript directement dans la balise ouvrante d'un élément HTML. دونك شفنا الطريقه كيف كنا كنديروا ليها. دونك في الداخل ديال التاغ ديالي HTML دونك كنانسيري واحد لو سكريبت ديالي مثلا على فهاد ليليمون ديالي ou bien فهاد التاغ ديالي ديال البوطون. دونك درت هنا لانسيرسيون ديال واحد لو كود جافا سكريبت et d'ailleurs le même concept ou bien la même méthode استعملتها في هاد لو بوطون الثاني. دونك انا en général l'effet اللي غادي نحصل عليه هو انه اون فوا غادي نكليك على هاد لو بوطون دونك غادي تافيش ليا واحد لاليرت اللي فيها هاد لو ميساج هذا. دونك هادي هي لا تراديكسيون الا بغينا نقولوا ديال هاد لا لين هادي. لا ميثود الثانيه اللي كنا ديجا شفنا اللي هي انه كنجمع داك لو سكريبت ديالي جافا سكريبت نجمعو في واحد ليمون سكريبت في الداخل ديال لو كود ديالي HTML. دونك هنا كيكون عندي لو كود ديالي جافا سكريبت وكيكون مجموع في واحد دو باليز اوفرونت اي فيرمونت سكريبت. لا ميثود الثالثه اللي هي حتى هي شفناها في لا بارتي تاع سي اس اس، هو انه كنعزل لو كود ديالي جافا سكريبت في واحد الفيشي ابار وكتكون عنده ليكستونسيون جافا سكريبت جي اس، كتكون عنده ليكستونسيون جي اس. دونك اول حاجه كيكون عندي ليليمون HTML فيه فقط غير HTML بوحديتو، وكيكون عندي فيشي واحد اخر جافا سكريبت. اي دايوغ ما خاصنيش ننسى واحد القضيه مهمه وحتى هي تقريبا عندها لو ميم كونسيبت بالنسبه للسي اس اس، هو انه خاص يكون عندي واحد لو لين بين الفيشي HTML والجافا سكريبت. بالنسبه لهاد القضيه ديال لو لين بالنسبه للسي اس اس كنا كنديروها الا كنتو كتعقلوا باللينك، وكندخلوا واحد الطاق اللينك وكنعطيوها لو لين ديال الفيشي سي اس اس. دونك تقريبا راه لو ميم كونسيبت بالنسبه للجافا سكريبت. دونك كيعطيني هنا لو سورس، ولو سورس كنحطيه نورمالمون لو فيشي ou bien le nom ديال لو فيشي avec l'extension ديالو بطبيعه الحال. ندوزو دابا لافيشاج. دونك كيف ما ديجا شفنا دونك il existe normalement plusieurs méthodes ديال l'affichage. Et d'ailleurs la méthode اللي كنستعملو souvent هي l'écriture dans un élément HTML en utilisant la propriété inner HTML. دونك باش نقدر نكتب في واحد ليليمون، دونك فاش كنقول اون جينيرال ان ليليمون بيان ان تاغ HTML هما دوك لي باليز اللي كنا ديجا شفنا في HTML. دونك نقدر نغوتورني واحد ليليمون ا ترافير لا ميثود ديال لوبجي دوكيمون. لا ميثود اللي كنستعملو اون جينيرال هي get element by id، وهنا هو الاي دي اللي ايدونتيفي به داك ليليمون HTML عندي في فيشي HTML. دونك نتمنى شويه تكونوا فهمتوا. دونك اون جينيرال كيف قلت لكم كندير فقط ان تي رابيل.
دونك حتى نتوما من الجهه ديالكم دونك خاصكم توجور ديروا ان ابديت. دونك فوالا واحد ليكزومبل هنا. دونك بالنسبه لهاد ليكزومبل عندي فيه واحد لاباج HTML. دونك كوم دابيتود عندنا واحد لو تيتر افيك لو نيفو H2. من بعد عندنا واحد ليليمون H1 في الداخل ديالو عندي فيه واحد لو تكست سميتو ريزولتا اسباس دو بوين. يعني عندي واحد ليليمون عاوتاني واحد اخر سبان، ولكن اونتر هاد ليليمون عندي هنا خاوي ما فيه حتى شي حاجه. مي كاينه واحد البارتيكولاريتي اللي هي زايده واللي مهمه بزاف، هي ان ايدونتيفيون. دونك هاد ليليمون سبان ايدونتيفيتو، حددت ليه واحد ليدونتيفيون اللي هو ديمو في هاد اللوكا هادي. دونك هنا بالنسبه لو تاك سكريبت ديالي شنو كندير؟ دونك كان غوتورني get element by id. هاد ليليمون اللي كنقصدو هنا هو هاد سبان by id. دونك عندو ليدونتيفيون اللي هو ديمو، وفي الداخل ديالي كان انسيري فيه واحد لو كونتوني اللي هو 15 بلس 6. دونك هنا 15 بلس 6 اللي هي 21. دونك 21 كنحطها فين؟ كنحطها في هاد ليليمون سبان. دونك نورمالمون غادي تكون عندي هنا. دونك ندير واحد بتيت ديمونستراسيون. دونك سميتو ديمو، تقدروا تعطيو اي سميه بغيتو. ديجا انا عندي هنا هاك سكريبت. دونك انا غادي ندير دوكيمون get element by id هنا ديمو. ندير هنا HTML ونعطيه مثلا كنت نسمع نعطيه تكست، نعطيه اي كونتوني بغيت. دونك نعطيه مثلا 4 بلس 9. دونك ندير enregistrer. ونشوف لا ديمونستراسيون. دونك نورمالمون غادي تعطيني دونك سكريبت هنا. فوالا دونك نورمالمون غادي تعطيني 13. ما ينتبهوا معايا مثلا باش غير تعرفوا بانه هاد لو جافا سكريبت اللي سونسيبل بزاف. دونك اون فوا باغ اكزومبل الى عطيتو شي ايدونتيفيون من غير هذا اللي عندي ديجا انا هنا في الكود ديالي HTML، دونك اوتوماتيكمون راه ما غاديش يعرفوا. الا لاحظتوا فقط دي رجعتها من مينيسكول لماجيسكول. لاحظتوا راه ما عطاني والو. دابا غادي يعطيني. دونك كاينه واحد لا ميثود الثانيه اللي حتى هي ديجا شفناها، اللي هي اورايت، اللي نقدر نكتب فيها لو كونتوني ديالي اللي بغيت. دونك بنفس الطريقه. دونك دوكيمون عوض سميتو عوض انه نكتب ديريكتومون في ان ليمون HTML، دونك يكتب لي هو في لو دوكيمون كامل. دونك لا ميثود اللي هي اورايت ديال لوبجي دوكيمون، في الداخل ديالها كاين عندي 5 بلس 61. دونك اوتوماتيكمون في لا باج ديالي غادي تافيشا ليا دايوغ هاد لو تيتر اللي عندي هنا اكزومبل رايت، وتحت منه غادي تعطيني هاد لو ريزولتا ديال هاد الكالكول هذا. سا فو دير تعطيني 66. دونك حتى هي نقدروا نجربوها. دونك دوكيمون عندي هنا رايت وندير مثلا 3 بلس 4. فوالا دونك عندنا اكزومبل اليرت اللي هو هذا لو ميساج اللي عندي هنا، وتحت منه غادي تعطيني لو ريزولتا ديال هاد الكالكول. سا فو دير 3 بلس 4 غتعطيني تو سامبلومون 7.
دونك نورمالمون هاد لا ميثود هادي اللي ديكونسي باش انكم تستعملوها فقط بالنسبه للتيست وصافي. دونك كنستعملوها فقط الا بغينا نتيستيو وبس. لا ميثود الثالثه اللي كتستعمل في معظم الاحيان اللي هي لا ميثود اورايت ديال لوبجي ويندو. دونك اون جينيرال لاليرت كيف ما ديجا شفنا هي ديك لاليرت اللي كتبان عندي هنا في الفوق. دونك نقدروا نشوفوا شي اكزامبل دابا نيت. دونك عندي هنا ويندو اليرت ندير هنا بونجور. إلا كتلاحظوا هنا في التحت راه ديجا عطاني هنا واحد لا نوتيفيكاسيون كوم كوا بأنه خصني نكونسلتي هنا. إلا غادي نكونسلتي غادي تعطيني واحد لاليرت، والاليرت هنا غادي تكون فيها لو تكست اللي كتبت اللي هو بونجور. دونك غادي ندير فوالا بونجور، غادي ندير اوكي. دونك اون جينيرال هادو هما لي زاليرت. كاين واحد لا ميثود واحده اخرى اللي هي لافيشاج في لو مود كونسول. دونك هاد لا ميثود لا فونكسيون مهمه بزاف بالنسبه للاب بروغرامور، سيرتو بالنسبه لا بارتي تاع لو ديبوغاج. دونك كنستعملوها بزاف باش نقدروا نافيشيو لي دوني، نافيشيو لي فاريابل، نتيستيو مثلا نشوفوا حنا مثلا كنا كنتوقعوا لافيشاج او لو ريزولتا في شكل وتعطيها ليا في واحد الطريقه ولا تعطينا شي ريزولتا اللي هي اناتوندو تو سامبلومون. دونك باش نفيريفيو باش نقدر نديبوغي داك لو بوغ اللي عندي ونعرف لي ايرور منين جا. دونك كنستعمل توجور لا فونكسيون او بيان لا ميثود ديال لافيشاج في لو مود كونسول. وفي لو مود كونسول مثلا كونسول شوف شي اكزومبل بوان لوغ نافيشي مثلا انا نقدر نافيشي شي كالكول مثلا بون خليها مثلا بونجور. دونك لا بغيت نشوف لو ريزولتا ديالي في لو مود كونسول. دونك كندير كليك دروات كنسيليكسيوني هاد لا بارتي تاع لاسبيكت، اولا تو سامبلومون كنديرو اف 2 ومن بعد كتافيش ليا هاد لا بارتي هادي وكنكليكي على لونغلي ديال كونسول. الوغ الا كتلاحظوا هنا عندي هنا كيبان عندي لو ميساج اللي كتبت. دونك نقدر مثلا نفيدي هاد لو كونسول او ندير كونترول ال وندير اكتواليزي. الا كتلاحظوا عندي هنا لو ميساج ديالي اللي كتبت. فوالا كاين واحد لابارتي اللي مهمه بزاف هي لاكسي. دونك نقدر نربط بين الجافا سكريبت ولا اتش تي ام ال، ونقدر واحد سواليزون واحد لا لي روتور بين الاتش تي ام ال وبين الجافا سكريبت. اي دايوغ فاش كنكوديو بالجافا سكريبت دائما ما كنحتاجوا انه نستعملوا لي تاغ ديال الاتش تي ام ال. دونك باش نقدر انه نغوتورني واحد ليليمون اتش تي ام ال. دونك كنغوتورنيه بزاف ديال الطرق، سواء بهاد لا ميثود هادي ديال get element by id ou bien get element by tag name ou bien get element by name. Et en général on utilise souvent هاد la méthode get element by id ديال l'objet document، لحقاش لا HTML ديالي لا باج ديالي HTML فيها بزاف تاع لي tag وفيها بزاف تاع لي نون. دونك باش نقدر بيان بريسيزي لحقاش ان ايدونتيفيون كيف ديجا قلت لكم كيكون اونيك. دونك ما نقدرش نشوف دو زيليمون اتش تي ام ال نورمالمون سينو سا فا جينيري واحد ليغور او بيان واحد لو كونفلي او نيفو ديال لي زيدونتيفيون. دونك باش نقدر ايدونتيفي واحد ليليمون اتش تي ام ال دونك كنعطي ان ايدونتيفيون اونيك هو اللي كنستعملو جينيرال في الجافا سكريبت بور ايدونتيفي داك ليليمون. نقدر اونتر بارونتيز نلعب بيه كيف بغيت. اون جينيرال فاش كنقول نلعب بيه كيف بغيت سا فو دير ندير ان روتورني
comme étant un élément. وديك الساعات نقدر نبدل ليه في اللون ولا نقدر نانسيري فيه مثلا واحد لو كونتوني ديالي كيف عاد دابا درت في داك ليكزومبل. الوغ كو بالنسبه للو سي اس اس، لو سي اس اس اللي كنتو كتعقلوا كنا كنستعملو بزاف بالنسبه لا كلاس. دونك ابارتيغ من ديك لا كلاس هما باش نقدر نستيليزي دوك لي زيليمون اش تي ام ال اللي عندي. وبالنسبه لهاد لا ميثود راه ديجا شفناها، وشفنا حتى هاد ليكزومبل هذا بالخصوص. دونك عندي مثلا هنا في هاد لو دوكيمون اش تي ام ال عندي هنا واحد لو تيتر سميتو تكست، ومن بعد عندي واحد دو بوطون في الداخل ديالهم عندي لو تكست بلو اي روج. دونك هنا عندي واحد ليفينمون ديال لو كليك. دونك في الداخل ديالو درت لابيل واحد لا فونكسيون، دونك لي فونكسيون اللي نشوفهم من بعد. وهاد لا فونكسيون سميتها شونجي كولور ou bien change color. وبالنسبه لو كونتوني ديال هاد لا فونكسيون عندي هنا. دونك ما بغيتش بزاف نديطاي هاد ليكزومبل هذا، حقاش مازال ما هضرنا على لي فونكسيون ولا مازال حتى ما هضرنا على لي طابلو باردون لابيل ديال لي فونكسيون و بيان حتى لي زيفينمون. دونك انا داخل هنا لي فونكسيون، داخل هنا حتى لي زيفينمون. ليفينمون فاش كنقول ليفينمون انا كنهضر على لو كليك، ولي فونكسيون هما هادو. دونك راه شفناو في لابارتي تاع الالغوريثميك. وخلينا نشوف فين عندي هنا ليكزومبل. اوكي فوالا دونك هو هذا. دونك راه ديجا شفنا هاد ليكزومبل. دونك عندنا دو بوطون بلو اي روج. دونك اون فوا نكليكي على لو بلو هاد اون فوا مثلا نكليكي على هاد شي باقي ما فاش كنت كنستوكي. دونك عندنا دونك شنو عندي لو بلو عندنا الروج. دونك ندخلها الريد. دونك عندنا هاد لو تكست مون تكست انيسيال، عندنا دو بوطون بلو et rouge. Donc il faut un cliquer sur le bleu, normalement le texte il va prendre la couleur bleue tout simplement, et le rouge فاش نكليكي على le rouge. فوالا شنو باقي لي مازال. دونك بقات عندي هاد لا remarque. Donc étant donné que les ID d'éléments doivent être uniques, donc s'ils sont spécifiés, donc ils constituent un moyen utile d'accéder rapidement à un élément spécifique. Donc كيف ديجا قلت لكم، دونك ان ايليمون HTML دونك خاصو يكون انيك. دونك خاصني نعطيه واحد ليدونتيفين هو انيك اللي كيميزو على الاخرين. وختمنا بهاد لاتولي هذا. دونك اللي مازال ما صيفطوش لي صيفطوا ليا. هذه هي لا بارتي الاولى في الرابيل. دونك غادي ندوز لا بارتي دو. دونك في هاد لا بارتي الثانيه هضرنا فيها على النوسيون اللي هو تري امبورطون في لي لونغاج دو بروغراماسيون جينيرال، ماشي فقط في جافا سكريبت. وراه هضرنا على هاد النوسيون بالتحديد فاش كنا شفنا الموديول ديال لي زالغوريثم. دونك باش نعطيكم واحد الخلاصه بالنسبه لهاد لي فاريابل. دونك كيف ديجا هضرنا عليهم، قلنا بانه لي فاريابل دونك هما واحد ليليمون اللي مهم بزاف
n'importe quel programme. Donc, la plupart des programmes, en général, ils utilisent les variables. Donc, les variables, donc, qui nous stocker des valeurs sur notre appareil informatique en général. Ça veut dire un ordinateur, ou bien un téléphone, ou bien quel que soit l'appareil, les faire avec le programme d'hier. Donc, une variable donc, est un espace de stockage sur votre ordinateur permettant d'enregistrer tout type de données. Le type, n'importe quelle variable, le type d'IA. Donc, que ce soit une chaîne de caractères, ou bien une valeur numérique, ou bien des structures un peu plus particulières. Donc, en général, parce qu'il y a les structures qui ont les objets. Oui, on a là le concept de la partie orientée objet PHP. Donc, بالنسبه للديكلاراسيون ديال الفاريابل حتى هي مهمه بزاف باش نقدروا نستعملوا ديك لا فاريابل ديالي. دونك خاصني اول حاجه نديكلاريها كوم سا باش لو بروغرام ديالي يعرفها. Donc, toutes les variables du JavaScript doivent être identifiées avec des noms uniques. Donc, هاد les variables خاص يحترموا بزاف تاع القواعد من بينها انه هذاك لو نون ديال ديك لا فاريابل يكون unique. وهذا le nom ديال variable هو اللي كنسميوه en général un identificateur. Donc, identifiants peuvent être des noms courts, par exemple, X, Y, A, B, C, بحال هذا الشكل هذا. Donc, هادو هما par exemple les noms اللي نقدروا نعطيوه, mais ils sont des noms courts, صغار. Et اولا نقدروا يكونوا مثلا des chaînes بحال هكا âge, son, total, volume, ainsi de suite. Mais total volume غادي تكون لاصقه بحال هكا. من بين الحوايج اللي خاصهم تحترموا بالنسبه لي النون ديال لي فاريابل هو انه ما خاصهمش يكون بيناتهم اسباس. ما نقدرش مثلا نسمي واحد الفاريابل ديالي توتال فوليوم ويكون بيناتهم واحد الاسباس هذا. دونك سي ستريكتومون انتردي. اصلا ما يقبلها لك سانتاكسيكمون راه ماشي اكزاكت. لحقاش اون جينيرال كاينين دو تيب تاع لي زيرور في لا بروغراماسيون. دونك كاين دي زيرور اللي هما سانتاكسيك اللي هما كيتعلقوا بالسانتاكس, يعني ما احترمتيش السانتاكس ديال ديك اللونغاج دو بروغراماسيون. وكاينين اوتر تيب ديال لي زيرور اللي هما لي زيرور لوجيك. لي زيرور لوجيك هما فاش كنطيحوا اون جينيرال فاش كنجيو بروغراميو وكنحصلوا على مثلا على واحد الريزولتا اللي هي مختلفه على هذيك الريزولتا اللي حنا كنستنظروها من داك البروغرام. دونك هنا كاين واحد ليغور او نيفو ديال لا لوجيك ديال داك البروغرام ديالي. المهم سي جوست اونتر بارونتيز. وكيف ديجا قلت لكم بالنسبه لي فاريابل خاصني نريسبكتي كيلكو ريغل. دونك parmi les règles هو انه les noms peuvent contenir des lettres et des chiffres et des caractères de soulignement et de dollar, le signe ديال دولار. et voilà. Alors, donc, il a l'air qu'on fait les lettres ou les chiffres ou les caractères de soulignement. Ça veut dire le tiret. Il y a un commentaire. وخاصكم تردوا البال دوك لي كاركتير سبيسيال. دونك واش راني نقول لي كاركتير سبيسيال كنهضر واحد التحديد على هاد لي كاركتير هادو. دونك لو دياز ou bien هاد الات هادو اللي كيكونوا بحال هاد الشكل هادو كاملين سون دي كاركتير سبيسيال اللي خاصنا تو سامبلومون ما نستعملوهمش بالنسبه لي نون ديال لي فاريابل. و لي نون doivent commencer toujours par une lettre ويقدروا كذلك كومونسي يعني يبداو لو سين ديال دولار ولا بهاد لو كاركتير ديال السولينيومون. وحاجه عاوتاني هي مهمه بزاف سيرتو بالنسبه للجافا سكريبت وحتى بالنسبه لي زوطخ لونغاج دو بروغراماسيون بحال جافا او بيان لو سي حتى لو سي بلس بلس. دونك لي نون ou bien les noms des variables ils sont sensibles à la casse. Ça veut dire tout simplement بأنه هاد le y أو إلا عطيت مثلا واحد الفاريابل le nom y minuscule وعطيت لواحد الفاريابل واحد آخر y majuscule, en général ce sont deux variables y minuscule ou y majuscule ماشي بحال بحال. ولا لاحظتوا d'ailleurs غير في هذا l'exemple هذا ديال الديمو.
دونك فاش جيت هنا نعطي في ليكزومبل اللي فات فاش عطيت هنا الديمو دي درتها مينيسكول او بيان ماجيسكول ما قبلاش ليا ولا ما عرفهاش عطاني لاباج خاويه. فوالا هنا عندي واحد ليكزومبل ديال لونسومبل تاع لي فاريابل اللي درت لهم لا ديكلاراسيون. دونك مثلا عندي هنا فاريابل ديكلاريتو سميتو ماي فاريابل. دونك عندي هنا في لا كتلاحظوا هنا الفرق بين هاد لي 3 فاريابل عندهم تقريبا نفس السميه. الا جينا نقراو ندقوهم راه نلقاو عندهم نفس السميه مي في ليكريتور ديالهم كيختلفوا. مي كيف قلت لكم هنا il faut تختلف ليكريتور من ماينيسكول ماجيسكول دونك اوتوماتيكمون غادي نطيح في اوتر فاريابل. دونك انا جينيرال عندي هنا 3 فاريابل. هنا في عندي ماجيسكول هنا في مينيسكول عندي هنا هاد لا ليتر ماي فاريابل كامله ماجيسكول. وحاجه واحده اخرى بالنسبه لي نون تاع لي فاريابل donc il est strictement interdit d'utiliser les mots réservés ديال le JavaScript. donc les noms bien les mots réservés ديال JavaScript مثلا بحال var بحال function array new شي حاجه بحال هكا دونك هادو كاملهم اسماء اللي هما مخصصه فقط للجافاسكريبت ما نقدروش نسميوها لي فاريابل وبيان حتى لي نون تاع لي فونكسيون او لي طابلو ديالنا. دونك نرجع لهاد الديمونستراسيون. دونك غادي نجي نهضر على هادشي اون ديتاي. دونك لي بغا يعاود يراجعهم راه ديجا عندكم هاد لو دوكيمون. دونك مثلا عندنا فاريابل سميتو ماي فاريابل واخا ديجا ديكلاريتو هنا. دونك انا عاود ديكلاريتو ان نوفو وهنا درت ليه لافيكتاسيون. دونك حطيت فيه واحد لا فالور سميتها 2. دونك هذه هي لانتربريتاسيون ديال هاد لي دو لين. هنا دو لا ميم فاسون دونك هنا درت لا ديكلاراسيون ديال دو فاريابل ماي فاريابل 1 et ما فاريابل 3 وحتى ما فاريابل 2. مي هنا la différence هو انه درت لا ديكلاراسيون و درت لافيكتاسيون en même temps في la même ligne. دونك هنا عندي ما فاريابل 1 راه خاويه la même chose بالنسبه لما فاريابل 3 مي هنا ما فاريابل 2 درت لها لا ديكلاراسيون بهاد l'instruction ou bien هاد لو مو var وعطيتو une valeur اللي هي 4. هنا دو لا ميم فاسون درك عاوتاني درت الديكلاراسيون ديال ماي فاريابل 1 و ماي فاريابل 2. دونك عندنا 2 فاريابل و ماي فاريابل 2 عطيتها لو نومبر 2 و ماي فاريابل 1 عطيتها لا فالور اللي عندي في الداخل ديال ماي فاريابل 2 اللي هي اون جينيرال 2. دونك عندنا عاوتاني جوج تاع لي فاريابل is true عطيتها true وهاد الفاريابل is false عطيتها لا فالور false. دونك بالنسبه لي فاريابل راه كيف ديجا قلت لكم عندهم بزاف تاع لي تيب. من بين هاد لو تيب هذا اللي هو بوليان. دونك كنتمنى تكونوا عقلتوا عليه. دونك كاين بزاف تاع لي تيب تاع لي فاريابل كاينين شي دو كاركتير لي نومبر غادي نشوفوهم دابا. دونك باش نقدر نشوف مثلا اون بيان تيستي ليكزيستونس ديال واحد لا فاريابل اولا ايدونتيفي حتى لو تيب ديالو. الا بغيت نعرف حتى لو تيب ديالو ديال لا فاريابل ديالي دونك كنستعمل اون جينيرال l'instruction type of et entre parenthèses كنعطيها السميه ديال لا فاريابل ديالي. على سبيل المثال عندي هنا var number عطيتها 2 جوج. دونك هنا درت واحد لافيشاج في واحد الاليرت دونك عطيتو كوم كوا بانه بغيت نعرف لو تيب ديال هاد لا فاريابل نمبر. دونك غادي تافيش لها واحد الاليرت فيها نمبر. هنا عندي واحد الفاريابل تكست عطيتو كوم فالور مون تكست وهنا في التحت درت واحد الاليرت اللي بغيت نافيشي فيها لو تيب ديال هاد لا فاريابل تكست. دونك هنا فاش غادي نجي نيكزيكوتي غادي تافيش لي واحد الاليرت فيها سترينغ هما لي شين دو كاركتير. هنا دو لا ميم فاسون عندي هنا واحد لا فاريابل اخر سميتو ا بوليان عطيتو فولس وفي لافيشاج ديالو في الاليرت بغيت نعرف لو تيب ديالو ودرت لو تيب ا بوليان. دونك هادشي بالنسبه لي تيب ولي فاريابل. نشوفوا دابا كيلكو زوبيراتور اللي نقدروا نستعملوهم بالنسبه لي فاريابل. كنهضر على لي زوبيراتور اريثميتيك اللي دايوغ كتعرفوهم كاملين وكيف ما ديجا الا كنتو كتعقلوا هضرنا على لو رول ديال ان بروسيسور. لو رول تاع البروسيسور في نيبورت كيل اباري انفورماتيك هو لو كالكول هادشي اللي كيعرف يدير.
Donc l'addition, la soustraction, la multiplication, la division, ils l'ont modulo. Modulo هو خارج تاع القسمة. Donc déjà شفنا هاد exemple هذا. Donc donc là vous تعرفوا le résultat, donc il vaut mieux d'exécuter هاد الكود هذا و après نديروا l'interprétation ديالكم. Donc كاينه واحد la fonction pour simplifier un peu des opérateurs arithmétiques. Donc نقدروا مثلا نستعملوا voilà les opérateurs arithmétiques simplifiés. Donc مثلا فاش كندير على سبيل المثال درت ديكلاراسيون تاع واحد الفاريابل var عطيتو مثلا var نسميها مثلا x وعطيتو مثلا 4 وجيت هنا ودرت مثلا x plus est égal à 6 مثلا. دونك هذه راه الترجمه ديالها راه هي هذه x est égal à x plus 6 بمعنى كناخذ ديك لا فالور اللي عندي في x ça veut dire x شنو فيها 4 كنزيدها ل 6 وكنعطيها عاوتاني x. دونك x غادي تحصل على une nouvelle valeur اللي هي tout simplement x. نفس الطريقه بالنسبه لهاد لي زوطر اوبيراتور. دونك كما بيكون هاد لوبيراتور راه نقدر نحولها على هذا الشكل هذا. دونك هنا الا كان عندي هنا موان دونك حتى هنا غادي ندير موان وغادي نخدم نفس لا لوجيك. يعني غادي ناخذ لا فالور اللي كاينه في x وغادي نقسمها 6 وغادي تاخذها عاوتاني لا فالور x ديال الفاريابل x. فوالا عندنا مثلا هاد اكزومبل. دونك عندنا واحد الفاريابل سميتو نمبر فيه 3. دونك درنا درت نمبر plus égale 5. Donc normalement il y a number est égal number plus 5 اللي هي 5 plus 3 اللي هي 8. بالنسبه لو سين او بيان لوبيراتور فاش كنهضروا على لي فاريابل du type numérique, le plus ça veut dire l'addition يعني الإضافة ولا زائد l'opérateur تاع الرياضيات زائد. مي فاش كيكونوا دوك لي فاريابل du type string donc هذاك le plus راه signifie autre chose. Ça signifie tout simplement la concaténation يعني كيزدي لي كيجمع ليا دوك لي chain دو كاركتير. مثلا عندي هنا واحد فاريابل سميتو هاي و comme valeur عنده la chaîne de caractères bonjour. وعندنا واحد l'autre variable سميتو name اللي comme valeur عنده la chaîne de caractères 3 وعندي une autre valeur سميتو résultat اللي خاوي. مي هنا في هاد لا لين اللي من بعد عندي هنا في لو résultat عندي high plus name. ça veut dire الكونتينيو ديال هاد لا فاريابل هاي هادي تزاد اولا هادي كاتينا هادي تزاد ليه حداه زعما هاد لو كونتوني اللي عندي في لا فاريابل نيم. يعني في لو ريزولتا غادي نحصل على بونجور توا ومزاديه بهذه الطريقه هذه. الا بغيتهاش الا ما بغيتهاش تكون مزاديه يعني خلاص تكون بيناتهم اسباس. دونك خاصني ندير هنا اسباس او ندير هنا اسباس في الاخر ديال بونجور سا دير من بعد ار اولا في الاول ديال توا سا دير قبل من تي. دونك فوالا الا كتلاحظوا هنا ما فيش ليسباس وهنا فيه ليسباس. اي دايوغ كوم فالور او بيان كوم ريزولتا بتعطيني بونجور اسباس 3. دونك حتى ليسباس راه كيتخاد بعين الاعتبار بالنسبه لي شين دو كاركتير. ندوزو l'interaction avec l'utilisateur. Donc la fonction prompt كتستعمل تقريبا نفس l'utilisation bien نفس l'effet ديال les alertes. Mais avec une petite particularité c'est que كتعطينا واحد لا زون ديال لو تكست فاش كنقدر نسيزي انا لو تكست ديالي او بيان ان كونتوني اون جينيرال وهذاك داكشي اللي سيزي انا كيتافيكتا لواحد لا فاريابل واحد اخر اللي كنسميها انا ونقدر نستعمل ديك الفاريابل في حاجه واحده اخرى. مثلا ان سامبل اكزومبل
عندي هنا واحد لا باج HTML عندها واحد لو تيتر هنا كما كتشوفوا. اللي كيهمني هو هذا لو سكريبت اللي في الداخل. دونك عندي هنا واحد الفاريابل سميتو ستارت، واحد الفاريابل واحد اخر سميتو نيم. هنا ستارت فيه بونجور اسباس، نيم خاويه ما فيها والو، اند فيها واحد اسباس في بوين ديكسكلاماسيون، وفينالمون عندي واحد الفاريابل واحد اخر سميتو ريزولتا. اشنو درت هنا؟ درت لابيل ديك لا فونكسيون ديال البرومبت اللي غادي تبان ليا كوم. غادي نشوفوا دابا الديمونستراسيون كيفاش تعطيني، مي بغيت هو الاول نبدا بالانتربريتاسيون. دونك فهاد لو ميساج اللي كتشوفوا هنا هو اللي غادي يبان ليا نورمالمون في ديك لاليرت، مي غادي تعطيني تحت منها واحد لا زون دو تكست نقدر نسيزي فيها انا داك لو تكست، وداك لو تكست نقدر نستعملو في حاجه اخرى كيف قلت لكم. دونك هاد الريزولتا اللي كانت عندي انا هنا خاويه، شنو درت فيها؟ درت فيها واحد الفاريابل start plus name plus end. start عندي بونجور، name هي لو نون اللي غادي نسيتي انا في ديك لا زون دو تكست اللي غادي تبان لي انا في الاليرت، ومن بعد عندي end اللي هي بوين ديكسكلاماسيون، وهذا الشيء كامل غادي نعاود افيشيه في واحد الاليرت واحده اخرى. دونك نشوفوا شي اكزومبل. فوالا هو هذا. دونك فوالا، دونك لو ميساج اللي الا كتلاحظوا هو اللي عندي هنا هنا. دونك كيل est votre prénom. هنا بلاصه بونجور عندي بونجور بونسوار. دونك عندي لو تكست بالنسبه للستارت او بيان لا فالور اللي عطيت للستارت هو هذا. انت فوالا. دونك غندير هنا مثلا احمد. دونك اون فوا غادي ندير اوكي. دونك غادي تافيش ليا واحد لاليرت واحده اخرى فيها بونجور بونسوار احمد افيك بوين اي بوين ديكسكلاماسيون اي بوين دانتيروغاسيون. فوالا ليكزومبل الثاني حتى هو ديجا شفناه و تقريبا لو ميم كونسيبت. دونك عندي هنا اوليو باش انه تافيش لها واحد البرومبت غادي تافيشي لي نورمالمون غادي تافيشي ليا جوج. دونك داكشي اللي غادي نسيزي بالنسبه للبرومبت الاولى غادي تستوكا عندي في هذا الفاريابل فيرست. وحاجه واحده اخرى داكشي اللي بيتستوكا عندي في لا فاريابل الثانيه سيزي انا هنا في البرومبت الثانيه بتستوك عندي في لا فاريابل سكوند. فوالا دونك هنا كوم ريزولتا نبغي نعرف الريزولتا اللي غادي تقولوا لي. اش نقول لكم الريزولتا كتبوها لي في لو كومونتير تاع لا فيديو. بون واخا هاد الحلقه ديالي ديجا هضرنا فيها. دونك نورمالمون هنا واخا نديرو هاد الديمونستراسيون. هاد المساله دي ديجا درناها. دونك مثلا انا غادي نقول ديمونستراسيون اورالمون و نورمالمون هذا غابير طولت فيه شويه. دونك عندي هنا بالنسبه للبرومبت الاولى نورمالمون كيتسمع انه نسيتي واحد لو شيفر. دونك انا غادي نعطي واحد لو شيفر، غادي نعطيه مثلا 12. لا نعطيه مثلا نعطيه 12. وفي البرومبت الثانيه فاش يطلب مني انه ندخل لو شيفر الثاني نعطيه مثلا 3. وهنا في الريزولتا نورمالمون غادي يدير ليا 12 بلس 3. نورمالمون في الريزولتا انا غادي جاوبني نعطيتو فيتا. دونك هنا نورمالمون في الريزولتا راه بتعطيني 1 2 3. كاين مثلا اللي غادي ينتظر انه في الريزولتا بتعطيني مثلا 15 مي هادو راه سو سون لي شين دو كاركتير. دونك هادوك لي برومبت او بيان لي انبوت اون جينيرال كو سوا في HTML ولا حتى في الجافا سكريبت. دونك راه كي les inputs en général ce sont des chaînes de caractères. donc داكشي اللي فيهم راه ce sont des chaînes de caractères. donc انا خاصني اوتوماتيكمون ندوز واحد التاح الا كتبان لكم خاصني ندوز لا بارتي تاع la conversion. donc il suffit de convertir la chaîne de caractères en nombre. pour cela vous allez avoir besoin de la fonction parseInt. و parse عندي في la traduction ديالها هي تحويل. donc كنحول ديك la chaîne de caractères ان anti int بالانجلي او بيان عدد صحيح بالعربيه هي اونتي بالفرنسيه هي انتيجر
بالانجلي. دونك اختصارا كيقولوا لها parse in. دونك هذه هي لا فونكسيون اللي كنستعملو en général pour faire la conversion. Voilà, il y a le méthode propre. Donc هذاك l'élément ou bien ديك la valeur اللي كاينه عندنا في la variable first كندير ليها la conversion ديالها. La même chose بالنسبه ل variable الثانيه. Le résultat كتبان عندي هنا. Alors هنا 12 plus 3 تعطيني 15. Et finalement هادو هما اللي مو ريزيرفي اللي عندي بالنسبه لو جافا سكريبت. دونك كاينين بزاف. دونك هادو هما اللي مو اللي كنت ديجا قلت لكم حاولوا انكم ما تستعملوش بالنسبه للسميه ديال لي فاريابل او حتى السميه ديال لي فونكسيون. مثلا عندكم else int interface long native false case abstract switch. كاين بزاف تاع لي مو. هاد لي مو خاصكم تعطيهم اتساع اونتر بارونتيز فاش غادي تكونوا كتفكروا انكم تعطيو السميه ديال لي فاريابل. وكيف ديجا قلت لكم نعاود نهضر على القضيه ديال لي فاريابل بالنسبه للسمايه. المهم هادشي او فور ميسور فاش غادي توليو تبروغرامي تدخلوا لو فيف ديال لا بروغراماسيون. بالنسبه للسمايه خاصكم حاولوا انكم ما امكن بالنسبه لدوك السمايه يكونوا عندهم واحد لا سينيفيكاسيون. دونك ماشي انا نجي ندير واحد ديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل انا غادي نستوكي فيه لاج ونسميه مثلا نو ولا شي حاجه بحال هكا. دونك ميم او نيفو ديال لا ليزيبيليتي ديال البروغرام ديالك غادي تجيك شويه كومبليكي وتقدر تغلط فيها. اي كوم دابيتود في لا فان ديال هاد لاتولي هذا راه درت لكم فيها واحد الترافاي اللي حتى هو كنتسنى منكم بالنسبه لي مازال ما عطاش ليا يحاولوا يصيفطوا لقدو. راه ديجا عندكم بالنسبه لهاد لاتولي هذا راه فيه حتى لي زانديكاتور دو لا ريبونس. دونك فوالا بالنسبه لهاد لا بارتي. دونك on est toujours بالنسبه للرابيل. ما عرفتش بالضبط متى بديت. دونك المهم هاد لا بارتي الثالثه هضرنا فيها على لي ستركتور دو كونترول. هضرنا فيها على لي كونديسيون وهضرنا فيها على لي بوكل. دونك فوالا. دونك en général بالنسبه لي بروغرام اللي كيكونوا بلوز او موان كومبليكي دونك ضروري ما نستعمل هاد لي انستركسيون. دونك لي كونديسيون اي لي بوكل دونك ils sont souvent utilisés في لي بروغرام pour prendre des bonnes décisions في les bons endroits. Donc هادو هما en général les raisons les conditions. Donc شنو l'instruction اللي if ça permet de il y a la traduction français il y a si. Donc le syntaxe اللي كنستعمل هو هذا. donc if condition في الداخل كيكون فيه لا كونديسيون. الا كان هاد لا كونديسيون صحيح دونك تي فا ميكزيكوتي هاد لو بلوك هذا. والاورغانيغرام ديال هاد لو سانتاكس او بيان ديال هاد لاستركسيون if دونك عندي لو بروغرام ديالي كيبدا فواحد لو بوين هنا لو ديبار زيد كيتمشى زيد اون فوا كيلقى هاد لاستركسيون ديال if كيوقف كيدير لو تيست على ديك لا كونديسيون. الا كانت صحيحه غادي يدوز يكمل او يدير هاد ليكزيكسيون ديال سكي اون بلوك اللي كاين في الداخل وغادي يكمل. فوالا ديجا شفنا واحد ليكزامبل مثلا نديرو لانتربريتاسيون ديال هاد ليكزامبل مثلا. دونك كوم دابيتود عندنا في لاباج اتش تي ام ال عندنا واحد لو تيتر. فوالا دونك سكي مانتيريس هو هاد لو تيتر اللي عندي هنا اللي ايدونتيفي بهاد ليدونتيفيون ديمو. دونك هنا برومييرمون دونك هنا ديجا واخا غادي نرجعو نهضرو على هاد ليكزامبل. دونك هنا كيخصني نستعمل نورمالمون واحد لاستركسيون واحده اخرى. عندنا مثلا عطيتو فقط الا كان هاد لا كونديسيون صحيح فوالا شنو غادي دير. مي ما ندخلش لوكا الثانيه اللي هي الا كان داك الكونديسيون غلط اشنو غادي دير. دونك دايوغ هذا هو لا ريزون علاش كنستعملوا هاد لاستركسيون ديال ايلز. دونك هنا عندي كيكون الكونديسيون هو علاش كندير لو تيست. الا كان صحيح اوتوماتيكمون جو في اكزيكوتي هاد لو بلوك اللي عندي هنا اونتر هاد لي زاكولاد. سينون il va m'exécuter فوالا كنسحب باش نسيتها. دونك كاين هنا دونك il va m'exécuter هاد لو بلوك هذا في لو كا كونترير. سا فو دير في لو كا فاش كيكون داك لو كونديسيون غلط. دونك هنا كتلاحظوا داكشي كاع اللي كاين هنا اونتر لي دو زاكولاد غادي اكزيكوتا في لو كا ديال الا كان هاد لو كونديسيون غلط.
نعاود دابا نرجع للإكزومبل ديالي. مثلًا هنا درت ديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل سميتو age عطيتو كوم فالور 12 ياك. ابخي درت لو تيست ديالي على ديك لا فاريابل age. دونك إلا كان لاج صغر من 10 دونك بغيت نغوتورني هاد ليليمون اللي عندي هنا اللي هو ايدونتيفي بهاد الايدونتيفيون ديمون، وغادي ندير في الداخل ديالو هاد لاشين دو كاركتير نون فاليدي. وفي لوكا كونترير غادي ندخل ندير فيها لا فالور وحده اخرى اللي هي فاليدي. دونك نورمالمون انا غادي ندير فاليدي. انا ما خاصنيش ندير اج، هاد القضيه هادي ديجا هضرت لكم عليها. انا خاصني ندير نوت اون جينيرال. دونك فوالا واحد بليز او موان. يلا عاد دابا قلت لكم بالنسبه لي نو خاصهم يكونوا سينيفيكاتيف. دونك هنا فقط كنت كندير لو تيست ونسيت ما درتش لا فيرسيون الصحيحه. دونك هنا فقط اون جينيرال راه غادي يحصل على لو ميم ريزولتا والكود ديالي راه خدام سا مارش. انا فقط كنهضر على ديك لا بارتي اللي كي ديال او بيان بيتون كنهضر على لو في ديال انه بالنسبه لي نون ديال لي فاريابل خاصهم يكونوا سينيفيكاتيف تو سامبلومون باش او نيفو ديال لا ليزيبيليتي ديال الكود ديالي تكون مزيانه. دونك اج او بيان نوت فاش تكون عندي انفيريور دو 10 دونك عندي نون فاليدي اللي غادي تحط لي هنا ليليمون هذا اللي درت له فيا اي دي او بيان فيا الاي دي اللي هو ديمون. وفي لو كا كونتري غادي تعطيني فاليدي. بالنسبه للأورغانيغرام ديال هاد لو كود دونك عندي كوم دابيتود البروغرام دونك كتكون عنده واحد لو بوين دو ديبار كيمشي سير حتى يلقى لانستركسيون ديال لا كونديسيون if وغادي يدير ليا لو تيست. الا كان فري فوالا شنو غادي يدير، الا كان فولس غادي يمشي يدير شي حاجه اخرى، غادي ينقز هاد لا كونديسيون بيان هاد لو بلوك اكزيكوتي هادي ينقزو وغادي يدير حاجه واحده اخرى. الا كان صحيح فوالا شنو غادي يدير، الا كان غلط if false if condition is false فوالا شنو غادي يدير. فوالا لو ميم اكزومبل else if فوالا. الا كنتو كتعقلوا عطيتكم واحد اكزومبل كونكريت اللي كنستعملو في لا في ديالنا، هو انه مثلا فاش كنمشيو ندخلو لشي ادمينستراسيون دونك اون جينيرال فاش كنبغي نمشي لشي ادمينستراسيون كيف قلت لكم وكنبغي نسول مثلا على واحد البيرو او واحد الشخص في واحد البيرو سميتو اكس. دونك مثلا كنتلاقى مع واحد السيد في الباب، بغيت نسول على واحد السيد. داك السيد ها شنو سميتو اكس هو ابارتي من دوك لي انستركسيون اللي يعطيني دوك الاوامر او بيان دوك لي الارشادات اللي غادي يعطيني يقول لي داك السيد راه كاين في البيرو الفلاني في البيرو واحد. الا قال لي راه كاين في البيرو واحد وسكت الو غادي نمشي انا غادي نلقاه الا لقيتو في البيرو واحد، ولكن ما لقيتوش غادي نبقى واحد حاصل. الا قال لي ودي راه كاين في البيرو واحد الا ما لقيتيش في البيرو واحد غادي تلقاه في البيرو جوج. دونك انا غادي نمشي غادي نلقى في البيرو واحد، ما لقيتوش غادي نمشي للبيرو جوج. وكذلك الا ما لقيتوش في البيرو جوج الا لقيتو في البيرو جوج راه مزيان، ما لقيتوش عاوتاني في البيرو جوج عاوتاني غادي نحصل. دونك اون جينيرال اللي بغيت نقول لكم من هاد الهضره هادي كامله هو انه ان بون بروغرام هو اللي كيكون او نيفو تاع لي كونديسيون واخد جميع الحالات. وباش نقدر ناخد جميع الحالات دونك ضروري خاصني نستعمل بليزيور، خاصني ندير لا بريديكسيون ديال بليزيور فالور بوسيبل بور ديك لا فاريابل او بيان بليزيور فالور بوسيبل بالنسبه لديك لا كونديسيون. دونك خاصني ندرسها دو ا ا زد تاع جميع الحالات الممكنه. نرجع عاوتاني لهاد اكزومبل. مثلا نعطيكم ليكزومبل ديال لي انستركسيون اللي غادي يقيدني فيهم مثلا مزيان. الا بغينا نهضروا بهذا اللونغاج هذا مثلا غادي يقول لي فوالا غادي نمشي للبيرو الاولاني ما لقيتش في البيرو الاولاني ولا البيرو واحد غادي تمشي للبيرو جوج، ما لقيتش في البيرو جوج غادي تمشي لا سال دو ريونيون باغ اكزومبل. الا ما لقيتيش في لا سال دو ريونيون دونك خرج. دونك انا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي للبيرو الاولاني لقيته هو هذاك، ما لقيتوش غادي نمشي للبيرو الثاني لقيته هو هذاك، ما لقيتوش غادي نمشي لسال دو ريونيون لقيته هو هذاك، ما لقيتوش غادي نضرب الباب. دونك هذه هي لا تراديكسيون ديال هاد الهضره اللي بغيت نقول لكم اون جينيرال. دونك فوالا اي اون جينيرال كنستعملوا بليزيور فالور كنعطيهم او بيان كنتيستيهم بالنسبه لديك لا كونديسيون. اي بور سولا اون يوتيليز else if اذا كان هاد الكونديسيون فوالا شنو يدير. الا كان هاد الكونديسيون صحيح فوالا شنو يدير. ما اذا كان هاد الكونديسيون غلط وكان هاد الكونديسيون غلط صافي في جميع الحالات غادي ياخذ
هاد لو بلوك هذا غادي اكزيكوتي. فوالا ديجا عطيتكم هنا واحد ليكزومبل تاع ليمونسيون. دونك توجور هنا خاص تكون نوت بلاصه اج. دونك انا خديت بليزيور فالور بالنسبه بليزيور تيست بالنسبه للاج. دونك هنا شنو درت هنا؟ دونك هنا درت اول حاجه تيست على فاريابل ديال لاج سولون 10. دونك الا كانت لاج صغيره من 10 دونك غادي يعطيني ميديوكر. هنا كانت ما بين 10 و 14 ستريكتومون سوبيريور ستريكتومون انفيريور دونك غادي يعطيني هنا بيان. اونتر 14 و 16 غتعطيني تري بيان. 11 بيعطيني اكسيلون. دونك هنا كاينه واحد لابارتي ما قلتهاش لكم هنا الا علاش ما درتش هنا لي زاكولاد. واخا هنا علاش ما درتش لي زاكولاد لحقاش اون جينيرال كياخذ نورمالمون لو بروميي انستركسيون اللي كتبع هاد الانستركسيون ديال ايلز. دونك هذا هو علاش ما درتهاش هنا. دونك كون كانوا عندنا بزاف تاع لي انستركسيون غادي ندخلهم في لاكولاد. لا ميم شوز بالنسبه لهنا راه كان بامكاني نحيدهم. دونك انا فاش كيكون عندي هنا في هذا لو بلوك كيكون عندي فقط غير واحد الانستركسيون دونك نقدر نحيد هاد لي زاكولاد. فاش يكون عندي بزاف دونك خاصني نجمعهم. ندوزو دابا لانستركسيون ديال سويتش. سويتش كتستعمل الا بغينا سبيسيفيو بليزيور بلوك التيرناتيف. بمعنى ماذا؟ كيكون عندي واحد الفاريابل كنسيليكسيوني سوا ديال كنحطو هنا في بلاصه هذا هو ليكسبريسيون ديال لا فاريابل ديالنا اون جينيرال. دونك انا كنحط ليكسبريسيون ديالي كنسيليكسيونيه وكنشوف الحالات الممكنه. كيز هما لي كا لونغلي. دونك في حاله ما اذا كان هاد ليكسبريسيون كيساوي اكس دونك غادي اكزيكوتي لي هاد البلوك وغادي تخرج بريك. بريك هي هرس ولا خرج. المهم المعنى ديالها الحرفي هي هرس. مي هنا كيقصدو بها خاصو يخرج من هاد الانستركسيون ديال سويتش. الا كان هاد ليكسبريسيون كيساوي ايكغيك غادي اكزيكوتي لي هاد لو بلوك هذا وغادي تخرج. اي باغ ديفو يعني الا ما كانت حتى شي وحده من هادو صحاح غادي اكزيكوتي لي هاد لو بلوك هذا. هنا عندكم هنا واحد لا نوت lorsque JavaScript atteint un break donc il se casse كيتهرس hors du bloc de commutation hors le bloc ديال switch. الترجمه ديالها بالانجليزي hors le bloc ديال switch. فوالا ديجا درنا هنا واحد ليكزومبل ودرنا ليه حتى هو الانتربريتاسيون اللي كنتو كتعقلوا. عطينا مثلا دونك هذا البروغرام على سبيل المثال كيدير ليا لا ميم شوز كيدرس ليا لا مونسيون ديال لا نوت. هنا اوزمون هنا درت لا نوت. دونك هنا في حاله ما ديك لا نوت كتساوي 10 غيعطيني ميديوكر. ديك لا نوت كتساوي 14 غادي يعطيني بيان. الا كانت تساوي 16 تري بيان. 18 اكسيلون. وكنتو الا كنتو كتعقلوا عاوتاني فاش كنعطيه 11 ما كيدير ليا والو ما كيعرفهاش. دونك هاد l'instruction هادي كنستعملوها في كا بارتيكولير مي اون جينيرال il vaut mieux de l'éviter. عندها بعض الاستعمالات ولكن استعمالات محدوده جدا ماشي بحال if و else if مثلا. ندوزو دابا لي بلوك. بالنسبه لي بلوك شفنا فيها plusieurs instructions. دونك حتى لي بلوك هما راه كيتستعملوا في plusieurs fois في دي بروغرام. دونك كاينين فيها بزاف تاع لي انستركسيون كيف قلت. بون الانستركسيون الاولى هي فور. دونك السانتاكس ديالها هو هذا. دونك فور كنحل لي بارونتيز ديالي كيكون ستيتمنت الاولى والثانيه والثالثه. دونك هنا كتكون عندي الفالور initial هنا لو تيست وهنا كيكون عندي هنا لو طول ديال لانكريمونطاسيون لو نومبر دو با شحال ديال الدرجات تمشى. دونك هنا كتكون فيها لا ديكلاراسيون سو لينيسياليزاسيون ديال لانديس ou bien ديال الكونتور ديالي. هنا كيكون عندي لينونسي ou bien هنا كيقصدوا بها حتى لا كونديسيون فوالا هي. وعندي لو نومبر دو با عدد ديال الخطوات باش هادي تمشى. اشاك فوا هاد لانستركسيون الاولانيه كتيكزيكوتا اون سول فوا هادي حتى هي ماشي اون سول فوا مي كتيكزيكوتا ان فوا. فاش غادي نقول ان ça dépend le nombre تاع لي زيتيراسيون النومبر تاع الدورات اللي غادي يدير. هنا هاد لو بلوك حتى هو كيتيكزيكوتا اشاك فوا.
راه ديجا حتى هي درنا فيها لا ديمونستراسيون ديالها. مثلا واخا نديرو لانتربريتاسيون ديال هاد لو كود، عندي هنا واحد لا فونكسيون في الداخل ديالها اللي كيهمني بزاف هو هاد البلوك اللي فيه اللي فيه شنو اللي فيه لا بوكل. دونك عندي هنا بوكل فور، دونك في الداخل ديالها الكونتور ديالي سميتو اي بديتو بزيرو، دونك يبدا عندي من زيرو. وهنا الان بي ار هنا سي ديبون لو نومبر اللي غادي نسيزي هنا. مثلا عطيتو مثلا هنا 5 عطيتو 5 نشوف واش نكتب هنا. ما نقدرش نكتب هنا. دونك هنا مثلا بالنسبه لهاد النومبر الا عطيتو مثلا 5 دونك كيف ديجا قلت عندي هنا ديكلاراسيون عندي درت فيها واحد الكونتور سميتو اي كيبدا بزيرو. عندي هنا واحد لو نومبر وعندي هنا واحد لانكريمونطاسيون. دونك عندي هنا لو نومبر مثلا قلت لكم سيبوزيون عطيتو لا فالور 5. دونك هنا هذا هو الوقت تاع الانستركسيون اشاك فوا عندي هاد لا كونديسيون صحيح. دونك هنا بالنسبه ليتيراسيون الاولى اي كتاخذ لا فالور 0. واش 0 صغيره من 5 صغيره من 5 دونك غادي دير لي هادشي. دونك هاد الانستركسيون اللي عندي هنا تو سامبلومون عندي فيها واحد التكست ديجا انا ديكلاريتها وعطيتها واحد 20 خاويه ما فيها والو. من بعد الا كنتو كتعقلوا على هاد لو سامبول نورمالمون المهم غادي تفهموا شنو غادي يعطيني. دونك عندي هنا لو نومبر اي هنا اي عندها لا فالور 0 بالنسبه ليتيراسيون الاولى وغادي ندير لها بريك لاين. هذا راه انسيريت فيه حتى لو تاغ ديال لاش تي ام ال اللي كيدير ليا لو روتور على لين. دونك بديت بزيرو صغيره من 5 دونك غادي تيكزيكوتا لي هاد لو بلوك. غادي ندوز من بعد ندير اي بلس بلس سا فو غادي ندير لانكريمونطاسيون بواحد اي كنعطيها 0 دونك غادي تولي عندها 1. واش واحد دونك غادي ما بقيتش مثلا كنهضر عليها راه هضرت عليها اون سول فوا هادي كتيكزيكوتا اون سول فوا. دونك كنبقى كندورها من هنا ما بين هاد لو تيست وهاد لانكريمونطاسيون. قلنا اي غادي تكون عندها واحد. واش واحد صغيره من 5 صغيره من 5 غادي دير لي هادشي هذا. دونك هنا غادي تكون فيها واحد 2 لا ميم شوز 3 لا ميم شوز 5. هنا فاش غادي انكريمونتي ديال 5 اي غادي تولي فيها 5. غادي يجي هنا وغادي يقول لي واش 5 انفيريور ستريكتومون ا 5. هنا اوتوماتيكمون سي نو حقاش 5 ما صغيراش قطعا من 5. باغ كونطخ الا درت هنا او ايغال غادي تعطيني فغي لا كونديسيون صحيح. اي دايوغ غادي اكزيكوتي لي انوفو هاد لو بلوك هذا. دونك انا فاش ما غاديش يلقى هاد لا كونديسيون صحيحه غادي يهبط لي يخرج لي من هاد لي زاكولاد وغادي يكمل لي ليكزيكسيون ديال الكود ديالي. والكمال ديالته راه هو هنا سافو غادي يغوتورني داك ليليمون ديمو غادي يحط فيه هذاك التكست سافو هادشي اللي عندي هنا وغادي يحطهم لي سو فورم دو ليست. دونك تقدروا تيكزيكوتيو هاد لو كود هذا وتشوفوا شنو غادي يعطيكم. شفنا كذلك هاد la section تاع for ou off. Donc غادي سي l'itération ديال لي زوبجي اون جينيرال كنستعملوها. دونك مثلا عندي هنا واحد الطابلو كنستعملوها بزاف بالنسبه لي زوبجي وبيان بالنسبه لي طابلو. دونك بالنسبه لهنا عندي واحد الطابلو فيه شنو فيه لي شين دو كاركتير اللي هما مريم حنان خالد وليد رضا هادو كاع لي نون اللي عندي. ومن بعد كنباركوري هاد الطابلو tout simplement en utilisant هاد l'instruction. دونك عندي هنا واحد الفاريابل سميتو بي دونك كناخد كل اليمون من هاد البرينون وكنافيشي هنا كل اليمون من هاد لو برينون كنافيشي هنا. دونك انا ما عندي لا لو تيست ما عندي لانكريمونطاسيون لا والو. هاد الخدمه هادي كامله كدار في هاد جوج سطور اللي عندي هنا. وعندي هنا عاوتاني هنا لا كونديسيون واحده اخرى اللي هي وايل. دونك هنا لا سانتاكس ديال وايل دونك هاد لو بلوك تاع اللي عندي هنا ودخل هاد لي زاكولات كيتيكزيكوتا اشاك فوا عندي لا كونديسيون صحيح. وكيف ديجا قلت لكم راه كاين فرق بين هاد الوايل هاد لا بوكل وايل ولا بوكل بور لا بوكل فور. دونك لا سول ديفيرونس هو انه بالنسبه للبوكل فور بريالابلمون كنعرف مثلا امتى غادي نوقف. مثلا عطيتو هذا 5 دونك انا كنعرف امتى غادي يوقف هذا البروغرام غادي يوقف في 5.
الوغ كو هنا هادشي متعلق هاد البروغرام تاعي يوقف. هادشي متعلق بديك لا كونديسيون واش صحيحه ولا غلطه. ولكن كتعقلوا راه ديجا درنا واحد ديمونستراسيون فاش مثلا كنعطي واحد الفاريابل مثلا فاش كان في ديك لا كونديسيون كندير واحد كبر من زيرو. هاد واحد كبيره من صفر راه توجور فري، سي توجور فري. اي دايوغ اشاك فوا غادي يكون هاد لا كونديسيون فري، دونك هاد لو بلوك اللي عندي هنا بيت اكزيكوتا اونطون دو فوا وما غاديش يوقف، لحقاش توجور هاد لا كونديسيون عندي فري. وراه ديجا درت لكم عاوتاني هاد الديمونستراسيون وريتكم حتى لو كونسوماسيون ديالها او نيفو ديال لي ريسورس سيرتو نيفو ديال البروسيسور ولا غير. فوالا هنا عطيتو ان كونتور اللي هو اي بلس بلس. الا ما عطيتوش هاد الكونتور دونك غيبقى توجور كيبوكلي كيدور هنا، لحقاش عندي هنا مثلا اي كتساوي زيرو وعطيت واحد لو نومبر فيكس حتى هو مثلا 5 نيت. الا ما عطيتوش هاد الكونتور هذا دونك غادي تبقى ديما صفر صغير من 5، صفر ديما صغير من 5. دونك هنا كيجي مثلا بالنسبه ليتيراسيون الاولى كيدير صفر صغير من 5 كيتيستيها كيشوف واش صحيح صحيحه، دونك اوتوماتيكمون غادي يدوز هاد لاستريكسيون الثانيه ou bien l'instruction الاولى. دونك كوم توجور من بعد غادي يدير ليا الكونتور، غادي يزيد ليا على ديك اي ما بقاش فيها زيرو، ما بقاش فيكس، دونك غادي تانكريمونطا. فوالا دونك عندي l'instruction while وكاين عندي do while. لا ديفيرون المهم عندهم لو ميم كومبورتمون. لا ديفيرونس هو انه هنا كنتيستي هو الاول عاد كنقول ليه دير، كنتيستي عاد كنقول ليه دير. شنو ندير يعني اونتر هاد لي زاكولاد، يعني فاش كون هاد لا كونديسيون دا صحيحه اوتوماتيكمون كيهبط كيكزيكوتي داكشي اللي اونتر لي زاكولاد. مي هنا كنقول ليه هو الاول دير دو اكزيكوتي ليا عاد دير ليا لو تيست. دونك انا غادي اكزيكوتي هو الاول هاد لو بلوك دو عاد دير ليا هاد لا بوكل باردون غادي دير ليا هاد لو تيست على هاد لا كونديسيون. اي كوم توجور عطيتكم واحد لاتولي وحتى هو مازال كنتسنى الغوتور ديالو. دونك اون جينيرال هادشي اللي كاين بالنسبه للبارتي تاع الغابيل. دونك غادي نوقف لا فيديو باش نقدر نلتقط شويه الانفاس وغادي نرجع لهذا نهضر على لي طابلو اي لي فونكسيون.